سلام كميت صنحوت تخاتلتي كواليتي ميديا لومي استدالو حادشتن هاقدستن حابريتاتات حيزنا لكم قريبنا لنا بيتساب كواليتي ميديا دما كساب موداتا زينانا لايك شير سابسكرايب إلوون ريتو حاسابكم كتغمتولنا عم بخبر حتمنا قداز تنبرلهم لعلوت أزز تسراوت حوحاتن حالفت تأتتان زرزر أباتحنا لهم حوحات دحري قدا أمريكا هتوت آخوا كم تتقوع تفلتهم سراوت تقري بأقرم نابه ولو كوقعازو 5 أزازو تقليتهم قدا أمريكا أبي سمين إثيوبيا داقما يكوينات كقلات في خليوتا وحيلهم بسان كزاقات محايا لوحجن نفاسن كبير سواون نواتاو قداتن باتحو زبلون كالوت حادش تحابريتاتات هزنا لكم قريبنا لنا قداز تنبرلهم لعلوت أزز تسراوت حوحاتن حالفت تأتتان زرزر أباتحنا لهم حبروات منقصات أمريكا أبلعلي لعلوت مررحة حوحات زنبرو أي فيزا قدا سمزرزر اتوم الكسوات بوقعي كاب مقلات أكوه انت تقطبا كاب كتما مغلسين سرخبني حابريتا خمز ملاختوغن تي قدا زي تقبرلهم لعلوت وطادران مراحتن حالفت تأتتان سماتو متفلت لهم أبتين أجدا زرزر وشتي استرخوا العلوت حالفت دمام بمسرتهم كاب وشت مغلز وطو ناي مستر حابريتاتات تينا أمريكا ناي فيزا أجدا بقندو نأزست سراوت تجراي كم زخنن كاباتهم دما برغاديل جنرال مقبي حيلم برغاديل جنرال ولد سلاسي إجرماي ودن بيتين ناي قدم ناي ملا إثيوبيا هجراو حابريتان تتتان دهنتن ون حرافز نبرم آيت إجيتاچوا سفا كم زخنون كالوت سلسته والقسوات دمام سموم هنجزيو بنصور زي تغلصن كالوت سلسته لعلوت امرار حون ابتينا اجدا زرزر وشتي كمستخاتتو تزرخبني حابريتا يملاختم سيناي سمات حابريتا بومنات منجتات موضوع صعبو نايت ودب مكتلا بومبر زخنه هايتاماني لا سفام منغستي امريكا نزوم وتادراوانن حلفت ጸጥታን ዕላማ ገይሩ ዝሕልፎ ውሳነ ክቃወምን ክሙጎተነ ተራእየሎም እቲ ናይ ኣሜሪካ ስጉምቲ ኣብ መሬት ዘሎ ህጹጽ ሰብኣዊ ቅልውላው ትግራይ ዕሽሽ ዝበለን ፖለቲካዊ ዋጋ ጥራሕ ዘለዎ ምዃኑ ብምግላጽ እቲ ውሳነ እዋናዊ ከም ዘይኮነን ንህዝቢ ዘይጠቅም ምዃኑ ብምግላጽ ተቃይሞሎም ሓዚ ዝበጽሕና ሓበሬታ ከም ዘመላኽቶ ድማ ውጅለ ሕወሓት ድሕሪ ማዕቀብ ኣሜሪካ ምስ መራሕቲ ሰራዊት ዕፁ ኣኼባ ሎሚ ጀሚሮም ኣለዎም ዘርዘር ናይቲ ኣኼባ ምስ በጽሕና ድማ ናባኸመ ክነብል ኢና حالتات مكلخالة تجري بإجرام نبه ولو جز كوجعزو 5 أزازو تجليتهم حالتات مكلخالة تجري بأرلمات أبيلهم نبه مسمر ولو كوجعزو تأزاز 5 دوحهم تسمعهم توم عدقات نبه مسمر والقايت يكونس نبخوابي ولو استوقعزو خوينهم زدما أتججت هذا مسمر ولو نموتوكوار استدالو وطن مخانت حابيرهم بتشكركرتي مقعز لعل حدقة نمنكاي كمه تنقاق ድማ እቶም ዕጡቃት በእግሮም ናብህ ወሎ ከም ዝኸዱ ተፈሊጡሎም ብፍላይ ድማ ኣርሚ 15 ወታደራዊ ኣሃዱ ናብ ኤርትራ ገጽ ክኸይድ መምርሒ ከም ዝተዋወተ ገሊጹም ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊቶም ንሰላምን ድሕነትን ሰሜን ኢትዮጵያን መላእ ዞባን ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ኣባላት ሕወሓትን ናይ ቀረባ ቤተሰቦምን ናይ ቪዛ ገደብ ኣንቢራ ምህላዋ ዝዝከር እዮም قدا أمريكا أب سمين إثيوبيا دعماي كنات خمسة قلاطفو بوليتيكينيا جوار محمد قريتهم فلوت بوليتيكينيا جوار محمد منغستو أمريكا أبلعلي مراحت حوحاتن سدرا بيتومن زنبرهم ناي فيزا قدا أب سمين إثيوبيا دعماي كنات كي يفتر كاب مكلخال بالعلي ناتينا بكنات زمرح زلو منقدي بزبلتهم كقلاطفو يخبل ما تنقاطع ولا جوار محمد أب محبراو ميديا إكس أب زاسفرو
زرزرة تنتانة خمزة برهم عبد حزوان حوحات بوقع وإدخام هاب زبلو خلته ترير ممارس استطرح يوم زلو خبل قليتيوم وحد ما كاب زوارد بوليتكاو إيدزهب كساب موداتا كواغا أزمرت ود مخانو نازخاخيروم جوار كم زحابرو منقسي فيدرال مقرات بجس نابة تقراي أب زعاتو مسرتا قربات زنبرو خبيد قايدن كامون أو وشتو ود بزتفترة عام يقم كففال أب حزبين نعابي بزمت قريتا مخنات مراحت حوحات كاب إيد مهاب داق مايكونات مخفات يمرتو كبل تزاري والله أب كم زيزبله نهلو الناس قات نزلو مراحتي اقدا فيزا مقبار تمرتاو سقوم تنبر ترقوم زلو تقطي خمزي فترن تو مراحتي ندحنة بوليتكا هلو نقام كبلو نايدقو من سدرابيتو من نايقو عزو عدلات كام مسوا ندحريت خمزي ولو تماقيتلو تي اقدا ملو عبلعلي مراحت حوحات راح زاتو كورا مخانو زنقافة جوار تمانقستي فيدرال نابا تقرايز قبرو زلو وتادراو وفرن علوت مراحتي فيدرالين عزست سراوت إثيوبيان زسمعو زلو قوس قواساتي كيناتن أب منقستي أمريكا حزوزا قالبو زي متاو ميزاناونت زقودلو مخان الحلو أب موداتا أمريكا نزنبرتو اقدا قدماي مستر أبي أحمد دونالد ترامب انتهي قرآتي ليخون زبل حتو بملعال ترامب مسي بريزيدانت قبزي عبد الفتاح السيسي أبز قورو آخيوام تزارو نقر أب قمت بمتاو إثيوبيا أب زريات عابي قدب هداسي إثيوبيا زقبار زلو نقرات بقربا كتاتلو يقب أخبلات حساسيوام أب وردا لعلي تسلمتي تابع ميدا بسنك زقاتم حيال وحجن نفاسن كبدا سواو نواتا وقداتا بتحوام أوردا لعلي تسلمتي تابع ميدا بسنكي زواقع نفاس زحاوسو حيال زناب كبدا نهيوتن نواتن حادقا خمزقات أمن سكاليتوام تيت مالي عاسرت حادثنا كلدش نعصر شمونتن عام تمرت ساعات شمونته واقع حيال زناب بزسعو وحج حموش سواتي وطومك حالفن كلهم كالوت شمونته ولك سوات دمه بخبيده تقود يمرلهم بتوسخي اتزنفس حيال نفاس وردو حج لعلي سوعة انسسا زبيت سراريكو كامز وسدن عبتي زوا العولي حزن فاتيرو خمزلو تحبيرهم موداتا وجل نبر حوحات سلام اللمعات انزدل يكونن قبل جنرال يوحنس منقاق تزاريبهم وجل نبر حوحات سلام اللمعات انزدل انتزخون نيرو مرصا نمكياد حنقفاتاي مخونن قبل ليتنال جنرال يوحنس قبر مسقل غليصلو اب تግራይ ዘጋጠመ ከቢድ ውግእ ዘስዕቦ ማሕበራዊ ስነልቦናውን ኢኮኖሚያዊ ጉዳት ንምሕዋይ ዲሞክራሲያዊ መረጻ መክያድን ህጹጽ ፖለቲካዊ ለውጢ መምጻእ ይድልሉ اب ትግራይ መረጻ ብዘምክያዱ ሕጎሱ ናይ ትግራይ ፖለቲከኛታት ምራይ ኣዝዩ ዘገርም ይዝበለ እቲ ጀነራል ድሕሪ ስምምዕነት ሰላም ፕሪቶሪያ ዘሎ ኩነታት ናይ ትክልል መጻኢ ዕድል ሓደጋ ዘንጽላል ኮይኑሎም ናይ ቅድሚ ሕዚ ውግእ ኣብቲ ሕብረተሰብን ኣብ ዝቕጽል ወለዶን ዘይጠፍእ ወይ ንምሕዋይ ኣጸጋሚ ዝኾነ عامي أصنع لبناء قصل جديفو خمس حلفة ونقلتهم وجاء مالت سلام مسانيو الزبلة الجنرال سلام مسان دمه فلفل مفن قالن سقاين يوم زمناو عالم كوجر حقوق نبى سلام زي سجاجرو لمن قدي أبى زحنت أتقلو زل أوان أبى تجراي زلو ناي بوليتكا وجلجن من نتيوتي كسابز مسألة مسؤول من بار عزيو زحزن يخبل قلتهم عبتي كلل نستفتروا تجمعات كله مفتحو ديمقراطية ومرزات رح مخانو كفلات ይግባም ነገር ግን ትግራይ ካብ ሃገራዊ መረጻት ነጽላ መትራፋም ሰላምን ለማዓትን መምጻ ዘጽዕራ አመራርሓ ከምዘየለ ዘረጋግጽ ይኽብል ጀነራል ዮሐንስ መንጋገ ተዛሪቦሎም ክብራት ተኸታተልቲ ኳሊቲ ሚዲያ ሎ መስተዳለው ሓደሽ ተሓብሬታታት ነዞም መስተኸታተልኩሞም ይመስሉ ነይሮም ሰናይ ምክትታልኩም ድማ አዚናና ነመስገን ሰላም